يو السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في موضوع جديد او سؤال جديد. كاين سؤال اللي تكرر هو تاني بزاف، اللي ناس راهم قصاوهم من منحه البطالة وجاتهم فكرة انهم يغيروا مكان الاقامة تاعهم ويروحوا لولاية واحدة اخرى ويسجلوا من جديد. يا هل ترى عندهم الحق يعاودوا يسجلوا من اول وجديد ولا كيفاش؟ ولا bon l'équipe، باش تكونوا في الصورة، انتم نهار اللي تسجلوا اول مرة في منحه البطالة في ولاية ما، ايا كانت 58 ولاية، اي بلديه فيها، المهم كي تسجلوا راح يسجلوكم بالمعلومات تاعكم اللي هي معلومات تاع عقد الميلاد، يسجلوكم معلومات تاع التعريف الوطني، ويسجلوكم معلومات تاع numéro la carte nationale والاسم واللقب راهي باين. نهار اللي تكون مسجل في هذيك الولاية وتكون مسوري في هذيك الولاية، c'est bon، هنا باينة بلي راك سجلت منحه البطالة وقبلوك وقاعد تخلص منحه البطالة وعادي ماشي مشكل. généralement غادي تكون هنا assuré وعندك الحق في la carte chifa، OK، ما عندناش مشكل. صراش سبب ما رسلوا لك عرضين عمل او على بال تكوين ما رحتش منا وقفوها لك. يا هل ترى انت كي تروح لولاية واحدة اخرى وتغير الاقامة تاعك عندك الحق فيها؟ لا، ما عندكش الحق فيها. علاش؟ كاين اللي حاسب باللي système كي تبدل الولاية تخرج système جديد ولا عندك الحق في التسجيل مرة اخرى. ما عندكش الحق، c'est bon، استفاده منها مرة واحدة، مرة واحدة فقط. تغير الولاية تاعك راه عارف يديروا كي يضربوا في ال système كاع هما généralement تبدل الاقامة تاعك، ونقولوا اسيدي l'ANEM تاع الولاية الاخرى ما عندهمش réseau مع الولاية تاعك انت. نفترضوا نمشي معاكم في الخط، انت كي تروح l'assurance يقول لك جيب لي l'assurance، déjà اصلا كي تروح الولاية هذيك يقول لك كانت عندك assurance في الولاية الاخرى روح بلوكيها. كي تروح ما يديكش بلوكيها لك، ما عندكش هنايا حق باش تبلوكيها، parce que علاش؟ l'assurance اللي كانت تابعه لمنحه البطالة، ما عندكش assurance تاع l'école ولا حاجة قال لي تروح تبلوكيها وتروح لولاية واحدة اخرى. بالتالي l'équipe ما عندكمش الحق فيها انه الا درتها في الولاية تاعك ولا في البلدية تاعك وقفوها لك لسبب ما، غير ما كان لا تكسر راسك وتقعد هذيك تاع تبدل الاقامة تاعك وتقول له نروح نجرب حظي في ولاية اخرى بالك يقبلوني في ولاية. كل شيء راه في système. تروح l'ANEM من ادرار، من تيندوف، من رقان، من اي بلاصة، من اي بلاصة في الجزائر، تروح لاي l'ANEM يضربوا في ال système يقول لك راك مسجل في الولاية الفلانية. يضربوا في ال système يقول لك انت راك كنت تخلص منحه بطاله من تاريخ الى تاريخ وما عندكش الحق فيها بتعاود تسجل مرة اخرى. انتو كيفاش؟ ماشي اي حاجة زعما تسمعوا غير الناس يقول لكم نعاود نسجل مرة اخرى. كاين بزاف ناس اللي يرسلوا لي انا وقفوها لي عندي الحق باش نسجل مرة اخرى. شكون اللي قال لك؟ تسمى شغل كيما هكا ماهيش لعبه هذه، رانا دائما نقولوا لكم حافظوا عليها، حافظوا عليها. كاين ناس اللي حبسوها لهم باسباب تافهة. يعني l'équipe ماذا بكم حافظوا على منحه البطالة، يعني هي منحه مؤقتة على بالي، ولكن حافظوا عليها ما تخلوهاش تروح بسبب تافه. والناس اللي يرسلوا لهم على بال تكوين وما راحوش، c'est bon، هنا هذه راك هنا خالفت شروط. رسلوا لك توجيهين للعمل ما رحتش، خالفت شروط، راهي باينة بلي توقف لك. وماشي بمعنى انك توقف لك تعاود عندك الحق تسجل من جديد، لانه الاستفادة منها مرة واحدة فقط من الجزائر complet كاع 58 ولاية. شي قصاوك من دير ولاية تروح لولاية اخرى، كاينش كيفاش. هذه النقطة بغيت نفهمها للناس parce que بزاف بعثوا لي اللي ما كانوش فاهمين هذه النقطة هذه. وكما العادة كان معاكم رمزي AR اللي.